نقولها le monde، ما غاديش نخبي عشقك انت. حبيبي، كتقولوا لي ما تحطيش، علاش ما تحطيش الاجواء الرمضانية في الدار، كيفاش طيبي انت ويماك وكيفاش تحطوا طابله et tout. انا je trouve que ça n'est pas intéressant. Le plus important هي لمة الحباب و la famille، واش نقدروا نبدلوا فينا، واش نقدروا نصلحوا فينا، وشنو هي العفسة العيب راني ناخذوها من رمضان هذا، ولا عباده وتقرب الى الله. ثاني c'est important، ومن الابوين ثاني c'est très important. Mais sinon, pour ce qui est du manger، de الماكلة والتحضير تاعو، c'est la même chose، برك في الايام العادية ناكل، نفطروا ونتعشاو، وفي رمضان المبارك نصوموا ونفطروا. Plus important c'est اللمه، ماشي je trouve que ماشي. Après انا je trouve que ما كنا نحطوا هذا الشيء، والله اعلم. كاين اللي يحب يحط ويبين هاد الاجواء ثاني. Je trouve que c'est beau. انا des fois نحب نشوف الطابلات ونحب نشوف كيفاش يطيبوا كاع، mais انا ما نحبش نحط، عندي بزاف. On fait un petit question réponse, on fait. Never de chez never. علاش شكرتني في الدبزة، صرات بيني وبينك محنتي ترارارارا، والناس استشفات كي شافوا عليا رحتي. C'est un soin lissant اللي درتو عندي 5 mois، normalement يكون راح شويه، mais ما راحش du tout. Alors انا شعري نشفو برك، c'est pour ça طوال، ماني نتوشي بال lisseur، ماني ندير له والو، غير نشفو. درت un soin lissant عند جويل، il est magnifique. ما باليش واسمو، je sais pas الاسم تاعو c'est quoi، mais si vous partez là-bas, vous demandez le soin lissant, il est impeccable. دخلت به للبحر et tout وما راحش. Il est impeccable. Je le sèche برك ونخليه هكا يبرق. Il est magnifique ويطول شعر. كي تعرف بلي كي تفهم بلي الدنيا ما فيها والو ثانية، كي المليح، كي الدوني، كي كل شيء، في كل شيء فنا، كي la positivité، كي la négativité، يوم ليك ويوم عليك، وهذه هي، tu fais tourner وخلاص. نعم راهي خممتي فيا. C'est vrai que il a l'air tout bête le message. Tu vas bien. Fait rire trois mots, mais il signifie beaucoup pour moi parce que c'était عليا et c'est très gentil. Oui, je vais beaucoup mieux. Merci beaucoup. دور تاع كريمو، سمح لي كريمو mon pote، mais الدور تاعو قتلني. J'aurais adoré نلعب دور هذاك، j'aurais adoré. اتقنه هو بمعنى الكلمة et je suis fière كي نعرف كريمو. Voilà، كريمو لعب معايا في طيموشة وكشتو في الدامة، قلت هذا c'est mon pote، ماما هذا نعرفو كريمو، je suis fière de lui. سكر لعبو سكر. ايه خلاص، دوكا ما نزيدوش عليها، دوك نعينوهم. Pour l'instant rien، الحمد لله. بس انا سليتها. Wait, c'est quoi cette question? Mais c'est lui! C'est Jack! J'ai fait ألحان وشباب، واحد الأغنية تقتل. Mais parce que au début ما كانش على بالي بلي c'était des crises d'angoisse. نحس هكا العفسة تطلع نا، ومن بعد ندوخ ونحس روحي راح نموت وراح يسيح لي الدم منا، وانا راسي كاع يسخن الزعري. كي رحت la clinique قلت لهم est-ce que j'ai une tachycardie؟ قالوا لي madame non, c'était une crise d'angoisse. J'ai dit donc je vais pas mourir, y a rien? Non madame, vous n'allez pas mourir, n'a rien. J'ai dit alors c'est bon. بعد تولي normal، ما زلتش فيها حاجة كبيرة، c'est un truc qui passe، تجوز وما تولي تخافك، تولي ما تجوز. يا عمري، بزاف بعد تولي توحشناك في la télé، c'est trop chou. صح. C'est très bon. Non, vraiment, pour le coup.